ويفوز باللذات كل مغامر. 7 دقايق من رعب عدت على وكالة ناسا بتاريخ 18 فبراير 2021. 2.7 مليار دولار مصيرهم في ال7 دقايق دول. منظر تتقشعر له الأبدان لما تحقق نجاح وعلم بلدك ورا منك. 6300 صورة عالية الجودة في الأيام الأولى من الهبوط على كوكب المريخ. من كام أسبوع العالم كله كان بيشوف أول لايف في تاريخ البشرية لهبوط مركبة البرزيفيرانس على كوكب المريخ، تحديدا على جزيرة جزيرو كريتر. وطالما قلنا جزيرة يعني كان في مياه، يعني كانت في حياة على كوكب المريخ. ليه العلماء بيقولوا ان المريخ سبب تقدم البشرية؟ انا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف اصل الحكاية ونركن ونشرب فنجان قهوة، واعملوا لايك سبسكرايب وشير عشان المعلومة توصل لكل الناس. اشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين 3 زي ما عودتكم دايما. هنرجع لغايه 1960 لما بدات البشريه تبعت بعثات للمريخ علشان تثبت ان كانت في حياه على الكوكب. وفي 1965 نجحت 4 وكالات فضاء للوصول لمدار المريخ: وكالة ناسا، برنامج الفضاء للاتحاد السوفيتي، وكالة الفضاء الأوروبية، منظمة الأبحاث الفضاء الهندية. قعدوا 10 سنين يحاولوا يبعتوا أقمار صناعية تصمد في المدار، وكلها كانت بتوصل للمدار تحطم، علشان الغلاف الجوي للمريخ أخف بكتير من الغلاف الجوي للأرض. وفي 1975 قرروا يوصلوا للمدار ويحاولوا ينزلوا مركبتين على سطح المريخ، وسموا المركبتين فايكنج 1 فايكنج 2. و1976 وصلت المركبتين للمدار لكن فشلوا في الهبوط، وفضل القمر الصناعي اللي كان طالع مع المركبتين في مدار المريخ وقعد يبعت صور للأرض، وبعد كده خرج عن المدار. ومن الوقت ده لغاية التسعينات وكالة ناسا حاولت تبعت بعثات كتير وكلها فشلت، لغاية 1996 قررت تبعت قمر صناعي سمته MGS لمدار المريخ. وفي 12 سبتمبر 1997 وصل القمر الصناعي لمدار المريخ وقعد يبعت معلومات للأرض. ومن التاريخ ده كوكب المريخ اتسمى بالكوكب الأحمر لانتشار اللون الأحمر فيه. وفي لغاية 2006 لما القمر الصناعي خرج على مدار المريخ. وفي 7 مارس 2001 أطلقت ناسا مركبة فضاء تانية وسمتها مارس أوديسي، وصلت لمدار المريخ في 24 أكتوبر 2001. ولغاية دلوقتي المركبة دي موجودة في المدار، وبعتت 350 ألف صورة للأرض، أي ما يعادل 95% من البيانات اللي نعرفها عن كوكب المريخ جاية من المركبة دي. والمركبة دي حطمت الرقم القياسي في الصمود في مدار المريخ لسنة 2010. وفي 2007 أطلقت وكالة ناسا مركبة تانية وسمتها مارس فونكس، وصلت للمريخ في 25 مايو 2008. والمركبة دي لقت بقايا جليد مائي على سطح المريخ بعد ما الألواح الشمسية بتاعت المركبة تتضرر بسبب موسم الشتاء القارس اللي موجود على كوكب المريخ. وفي نوفمبر 2008 فقدت الاتصال بالمركبة الإنزال اللي اتكلفت 475 مليون دولار، وقعدوا يحاولوا يتصلوا بالمركبة دي لغاية 2010. وبعد كده وكالة ناسا أعلنت موت مارس فونكس
للأبد بعد ما اتأكد الخبر من القمر الصناعي اللي موجود في المدار وقتها. وفي 26 نوفمبر 2011 أطلقت ناسا مركبة وسمتها كيوريوسيتي، وهبطت على سطح المريخ في 8 أغسطس 2012، وكانت مهمتها الأساسية البحث عن الحياة الميكروبية بين الصخور، علشان ده الدليل القاطع لوجود حياة قديمة على كوكب المريخ. وكان موقع الهبوط في حفرة اسمها جيلا كريتر، ودي حفرة بيقولوا عليها ان هي فوهة بركان. حجم المركبة قريب جدا من حجم العربية العادية، متركب فيها ذراع طويل بطول 2 متر تقريبا. الدراع ده قادر انه يحفر جميع انواع الصخور المكونة من المية ومن المواد العضوية. وكيوريوسيتي متركب فيها 17 كاميرا وليزر تبخير للصخور عن بعد. وبما ان كيوريوسيتي حجمها حجم كبير، فتقدر تقول ان هي معمل متنقل، بالاضافة لاماكن الكتير اللي موجودة في المركبة لتخزين العينات. والجدير بالذكر ان كل الصور اللي كانت بتجيلنا من كوكب المريخ كلها ابيض واسود، وبيتم تلوينها ومعالجتها في ناسا. وفي 2020 قررت ناسا تبعت مركبة تانية واسمها بيرسيفيرانس، ومهمتها الأساسية البحث عن وجود حياة قديمة بمليارات السنين على كوكب المريخ. ولو أثبتوا فعلا إن في بقايا حياة ميكروبية على كوكب المريخ، فده يدل إن الكون كله كان عليه حياة، مش الأرض بس اللي هي اللي عليها حياة. وده كلام كريس ماكاي، وده عالم أبحاث في مركز أمس للعلوم التابعة لناسا. ووصلت بيرسيفيرانس يوم 18 فبراير 2021، يعني من كام اسبوع تقريبا، والعالم كله شافها وهي بتهبط لايف على جزيره اسمها جزيرو كريتر بتكلفه 2.7 مليار دولار. ومن اول يوم نزلت فيه بيرسيفيرانس على سطح المريخ، بدات ناسا ترفع على موقعها صور ملونه وعاليه الدقه وصور ثلاثيه الابعاد لكوكب المريخ. بس اشمعنى كوكب المريخ هو اللي عليه المحاولات الكتير دي؟ الاجابه بسيطه، علشان زمن الوصول لكوكب المريخ 6 شهور، وبيبعد اكتر من 190 مليون كيلومتر بس. طب كل المحاولات اللي فاتت كان هدفها وصول لمدار المريخ وتصويره بس، ليه ما كانش فيه هبوط قبل كده؟ وايه التطور اللي حصل علشان نقدر نهبط؟ وايه الفايدة اساسا اللي هتعود علينا لما نهبط على المريخ؟ اسئلة كتير محتاجة اجابات، بس ناخد شوية قهوة الاول علشان نكمل اصل الحكاية. أكبر عائق لهبوط أي مركبة على أي كوكب هو تقليل السرعة، وبعد كده على حسب الكوكب. فمثلا القمر ما فيهوش غلاف جوي، فبنستخدم صواريخ مضادة بتدفع المركبة عكس اتجاه الهبوط لغاية ما توصل السرعة لصفر. أما الكواكب اللي عليها غلاف جوي فبنستخدم مظلات ودرع حراري واقي من حرارة الاحتكاك الغازات بسطح الجسم اللي بتخلي الجسم بيتوهج زي الشمس. وده من نعمة ربنا علينا ان الغلاف الجوي للارض كثيف وسميك، لدرجة ان لو صخرة حبت تخترق الغلاف الجوي بتتحرق قبل ما توصل لسطح الارض، او زي ما بنقول عليها الشهب. ولو حبينا نهبط بدون احتراق فبنستخدم مظلات بتقلل السرعة بالتدريج، فبالتالي بنمنع حدوث الاحتراق، وفي نفس الوقت بنوصل لسرعة صفر. اما على المريخ فالموضوع مختلف تماما، لانه بيجمع بين القمر وبين الارض. بمعنى ادق ان الغلاف الجوي للمريخ كثافته 1% من الغلاف الجوي للارض، وده بيصعب عملية الهبوط. وعلشان كده معروف ان المريخ مقبرة المركبات الفضائية. اتعمل 45 محاولة للهبوط، اكتر من نصهم فشلوا للوصول او تحطموا على سطح المريخ، وما بين 18 محاولة للهبوط نجح 8 مركبات بس. طب هي البرسيفيرانس هبطت ازاي؟ وكالة ناسا قررت تستخدم الطريقتين، المظلات والصواريخ المضادة. فعملت أكبر مظلة اتعملت في تاريخ البشرية بقطرها 21 متر ونص، ودمجت نظام الصواريخ المضادة مع المظلة. بس في مشكلة قابلت وكالة ناسا، إن الاتصال بين المركبة وبين الأرض بيوصل متأخر 7 دقايق. بمعنى أدق إن الحاجة اللي بتحصل في كوكب المريخ بتوصل لنا متأخر 7 دقايق، واختراق الغلاف الجوي لكوكب المريخ بيستغرق 7 دقايق. فكان التحدي ان هم يعملوا نظام هبوط آلي يقدر يوجه نفسه لمكان مناسب، ويحدد توقيت فتح المظلة وعمل الصواريخ المضادة، وفي نفس الوقت يدي التوقيت المناسب للتخلص من الدرع الحراري الواقي. وعلشان كده انتشرت جملة 7 دقايق من الرعب. وبالفعل دخلت بيرسيفيرانس الغلاف الجوي للمريخ، وبدأت مرحلة الهبوط، وانفصلت كبسولة الهبوط عن المركبة، وابتدى العد التنازلي لل7 دقايق. هتبتدي منظومة الدفع صغيرة موجودة في ظهر الكبسولة بتوجيه الكبسولة لمسار الهبوط الصحيح على سرعة 1600 كم في الساعة، وفي نفس الوقت الاحتكاك بيزيد، ومن بعد 80 ثانية بتوصل درجة حرارة الدرع الحراري ل 1300 درجة مئوية. وبعد مرور 240 ثانية هيبتدي استخدام المظلة على ارتفاع 11 كيلومتر من سطح المريخ،
وبعد مرور 20 ثانيه من فتح المظله هينفصل الدرع الحراري عن الكبسوله، ويبتدي عمل النافيجيشن سيستم والكاميرات، ومن ضمنهم الرادار بيقرا التضاريس ويقارنها بالخريطه اللي متحمله عليه من قبل كده، واختيار المكان المناسب للهبوط. هتقلل المظله سرعه الكبسوله لغايه ما توصل ل 320 كيلومتر في الساعه، وعلى ارتفاع 2 كيلومتر من سطح المريخ هتنفصل المظله والغلاف الخلفي للكبسوله، وبعدين تبتدي المرحله الاخيره من الهبوط وهي الصواريخ المضاده، وتقلل سرعه الكبسوله لاقل من 3 كيلومتر في الساعه، وعلى ارتفاع 20 متر من سطح المريخ وفي اقل من 20 ثانيه هتنزل البرسيفيرانس بكابلات بطول 6 متر و40 سم علشان الصواريخ ما تعملش غبار ويعطل المركبه. ومجرد تلامس البرسيفيرانس سطح المريخ هتتقطع الكابلات وتقوم الصواريخ بتوجيه نفسها بعيد عن المركبه وتتحطم، وتظهر اول طياره هليكوبتر على سطح المريخ. طب يلا بينا ناخد لفه حوالين البرسيفيرانس. فاكرين الاستيشن بتاعت الروبوتات؟ هسيب لكم الرابط فوق للي لسه ما شافهاش. البرسيفيرانس عباره عن روبوت بيتكون من جسم للحمايه وعلى لاتخاذ القرارات والتحليل الهندسي ودراع لاخذ العينات وعجلات للحركه وموتور. وانا اخترت كام تقنيه كده نتكلم عنهم علشان الاستيشن ما تبقاش طويله. اول تقنيه الكاميرات. لاول مره في تاريخ البشريه يوصل لنا صور وفيديوهات عاليه الدقه وملونه من المريخ، وكل الصور اللي كانت بتجيلنا قبل كده قبل هبوط البرسيفيرانس كانت صور ابيض واسود، لكن بفضل البرسيفيرانس او بمعنى ادق بفضل ال 23 كاميرا اللي منهم 9 كاميرات هندسيه للصور ثلاثيه الابعاد و7 كاميرات علميه مختبريه و7 كاميرات لتوثيق مرحله الهبوط. التقنيه الثانيه، بما ان البرسيفيرانس عباره عن روبوت وبقى بيملك حاسه البصر من الكاميرات واللمس من العجل والشم والتذوق من المستشعرات الكيميائيه، فاضل حاسه السمع اللي هتيجي من الميكروفونات اللي متركبه وبتحتوي على ليزر بيفجر الصخر ويحلل الصوت علشان يعرفوا تكوين الصخر الاساسي ان كان جاي من ميه او من مواد عضويه او من مواد كيميائيه. والاول مره في التاريخ بنسمع صوت المريخ في 18 فبراير 2021. التقنية الثالثة، كل المركبات اللي هبطت على المريخ كانت بتستخدم الطاقة الشمسية لتوليد الكهرباء، ودي كانت عيبها فصل الشتاء ان الالواح الشمسية ما كانتش بتشتغل. اما البرسيفيرانس فبتستخدم تقنية النظائر المشعة او بمعنى ادق الراديو ستوب باور سيستم، ودي بتعتمد على التحلل الحراري الطبيعي لمادة البلاتينيوم، وده بيطول عمر التشغيل 14 سنة، مع العلم ان المهمة الاساسية لمركبة البرسيفيرانس 1.5 سنة مريخية، بمعنى ادق 3 سنين ارضيه. كل التقنيات اللي اتكلمنا عنها عمرنا ما كنا هنعرف نوصل لها من غير محاولات الوصول للمريخ. تابعوني في سلسله معلومه مع فنجان القهوه علشان هقول على تقنيات ما قلتهاش في الاستيشن دي. اتشرفت بمعرفتكم، ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير للقناه، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحه عشان المعلومه توصل لكل الناس. وما تنسوش تبصوا على المصادر. ويا ترى هعمل الاستيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.